أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وارزقني شفاعة الحسين يوم الورود وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مواجههم دون الحسين عليه السلام. يا أبا عبد الله، يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت ببنائك، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا عبد الله، لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام. يا أبا عبد الله، أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها. أشهد أنك من دعائم الدين وأركان المسلمين ومعقل المؤمنين، وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي. اللهم اجعلني من أهل الوفاء لأوليائك ومن المتمسكين بهداهم ومن المحبين لمحمد وآل محمد، وارزقني صدق المحبة وحسن المعرفة وثبات القلب وصلاح العمل. اللهم اجعل قلبي مطمئنا بذكرك ولساني عامرا بحمدك وروحي متعلقة بطاعتك وعملي خالصا لوجهك الكريم. اللهم اغفر لي ذنوبي واستر عيوبي واقض حوائجي وفرج كروبي واكشف كروبي ويسر أموري وبارك لي في رزقي وعمري وأهلي. اللهم ارزقني قلبا خاشعا ودمعا جاريا من خشيتك وعملا صالحا يقربني إليك، واجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين، وثبتني على الحق واصرف عني الباطل، واحفظني من الفتن ما ظهر منها وما بطن يا رب العالمين. بحق محمد وآل محمد وبحق الحسين عليه السلام، اجعل لنا في كل هم فرجا وفي كل ضيق مخرجا وفي كل بلاء عافية وفي كل دعاء إجابة وفي كل رزق بركة وفي كل خطوة توفيقا. اللهم ارحم شهداء الحسين واجزهم عن الإسلام والإيمان خير الجزاء، وارزقنا محبتهم ومعرفة
معرفة قدرهم واجعلنا من الشاكرين في طريق الحق والعدل والصدق. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد واجعلنا من المحسنين واحفظنا من كل سوء ومكروه واشف مرضانا وارحم موتانا وفرج عن المكروبين واقض دين المدينين وارزق المحتاجين واجبر قلوب المنكسرين. اللهم اجعل زيارتنا وذكرنا ودعاءنا خالصا لوجهك ولا تحرمنا من رحمتك وفضلك واجعلنا من المستجيبين لأمرك المقيمين لصلاتنا المؤدين لأماناتنا المحسنين إلى عبادك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفور يا شكور يا حليم يا عظيم يا سميع يا عليم يا قريب يا مجيب برحمتك نسألك وإليك نرغب وعليك نتوكل فاقض حوائجنا واغفر ذنوبنا وارحم ضعفنا واختم لنا بالخير. اللهم اجعلنا من أهل القرآن ومن أهل الصلاة ومن أهل الذكر والشكر وارزقنا حسن الخاتمة والأمن يوم القيامة والثبات عند السؤال والفوز برضوانك وجنتك. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. اللهم ارزقنا شفاعة الحسين عليه السلام وثبت لنا قدم صدق عندك واجعلنا مع محمد وآل محمد في الدنيا والآخرة. اللهم تقبل دعاءنا واغفر خطايانا وارحمنا برحمتك الواسعة واكتب لنا من فضلك ما يكفينا ومن نورك ما يهدينا ومن رحمتك ما يغنينا ومن عفوك ما يطهرنا ومن كرمك ما يسعدنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات واجعل آخر دعائنا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل لهم فرجا واجعل قلوبنا متعلقة بالحق وألسنتنا ذكرة لك وأعمالنا خالصة لوجهك واختم لنا بالسعادة والرضوان. آمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وارزقني شفاعة الحسين يوم الورود وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مواجههم دون الحسين عليه السلام. يا أبا عبد الله يا ابن رسول الله يا
إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا عبد الله لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام. يا أبا عبد الله أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها. أشهد أنك من دعائم الدين وأركان المسلمين وباطن المؤمنين. وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي. اللهم اجعلني من أهل الوفاء لأوليائك ومن المتمسكين بهداهم ومن المحبين لمحمد وآل محمد. وارزقني صدق المحبة وحسن المعرفة وثبات القلب وصلاح العمل. اللهم اجعل قلبي مطمئنا بذكرك ولساني عامرا بحمدك وروحي متعلقة بطاعتك وعملي خالصا لوجهك الكريم. اللهم اغفر لي ذنوبي واستر عيوبي واقض حوائجي وفرج كروبي واكشف كروبي ويسر أموري وبارك لي في رزقي وعمري وأهلي. اللهم ارزقني قلبا خاشعا ودمعا جاريا من خشيتك وعملا صالحا يقربني إليك. واجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين وثبتني على الحق واصرف عني الباطل واحفظني من الفتن ما ظهر منها وما بطن يا رب العالمين. بحق محمد وآل محمد وبحق الحسين عليه السلام اجعل لنا في كل هم فرجا وفي كل ضيق مخرجا وفي كل بلاء عافية وفي كل دعاء إجابة وفي كل رزق بركة وفي كل خطوة توفيقا. اللهم ارحم شهداء الحسين واجزهم عن الإسلام والإيمان خير الجزاء وارزقنا محبتهم ومعرفة قدرهم واجعلنا من الشاكرين في طريق الحق والعدل والصدق. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد واجعلنا من المحسنين واحفظنا من كل
كل سوء ومكروه، واشف مرضانا وارحم موتانا، وفرج عن المكروبين واقض دين المدينين، وارزق المحتاجين واجبر قلوب المنكسرين. اللهم اجعل زيارتنا وذكرنا ودعاءنا خالصا لوجهك، ولا تحرمنا من رحمتك وفضلك، واجعلنا من المستجيبين لأمرك، المقيمين لصلاتنا، المؤدين لأماناتنا، المحسنين إلى عبادك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفور يا شكور يا حليم يا عظيم يا سميع يا عليم يا قريب يا مجيب، برحمتك نسألك وإليك نرغب وعليك نتوكل، فاقض حوائجنا واغفر ذنوبنا وارحم ضعفنا، واختم لنا بالخير. اللهم اجعلنا من أهل القرآن ومن أهل الصلاة ومن أهل الذكر والشكر، وارزقنا حسن الخاتمة والأمن يوم القيامة، والثبات عند السؤال، والفوز برضوانك وجنتك. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، ورحمة الله وبركاته. اللهم ارزقنا شفاعة الحسين عليه السلام، وثبت لنا قدم صدق عندك، واجعلنا مع محمد وآل محمد في الدنيا والآخرة. اللهم تقبل دعاءنا واغفر خطايانا، وارحمنا برحمتك الواسعة، واكتب لنا من فضلك ما يكفينا، ومن نورك ما يهدينا، ومن رحمتك ما يغنينا، ومن عفوك ما يطهرنا، ومن كرمك ما يسعدنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات، واجعل آخر دعائنا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد، وعجل لهم فرجا، واجعل قلوبنا متعلقة بالحق، وألسنتنا ذكرة لك، وأعمالنا خالصة لوجهك، واختم لنا بالسعادة والرضوان. آمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد، وارزقني شفاعة الحسين يوم الورود، وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين عليه السلام. يا أبا عبد الله، يا ابن رسول الله، يا حجة الله على خلقه، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله، اشفع لنا عند الله. السلام عليك يا أبا عبد الله، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار.
والنهار. يا أبا عبد الله لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام. يا أبا عبد الله أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها. أشهد أنك من دعائم الدين وأركان المسلمين وباطن المؤمنين. وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي. اللهم اجعلني من أهل الوفاء لأوليائك ومن المتمسكين بهداهم ومن المحبين لمحمد وآل محمد. وارزقني صدق المحبة وحسن المعرفة وثبات القلب وصلاح العمل. اللهم اجعل قلبي مطمئنا بذكرك ولساني عامرا بحمدك وروحي متعلقة بطاعتك وعملي خالصا لوجهك الكريم. اللهم اغفر لي ذنوبي واستر عيوبي واقض حوائجي وفرج كروبي واكشف كروبي ويسر أموري وبارك لي في رزقي وعمري وأهلي. اللهم ارزقني قلبا خاشعا ودمعا جاريا من خشيتك وعملا صالحا يقربني إليك. واجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين وثبتني على الحق واصرف عني الباطل واحفظني من الفتن ما ظهر منها وما بطن يا رب العالمين. بحق محمد وآل محمد وبحق الحسين عليه السلام اجعل لنا في كل هم فرجا وفي كل ضيق مخرجا وفي كل بلاء عافية وفي كل دعاء إجابة وفي كل رزق بركة وفي كل خطوة توفيقا. اللهم ارحم شهداء الحسين واجزهم عن الإسلام والإيمان خير الجزاء وارزقنا محبتهم ومعرفة قدرهم واجعلنا من الشاكرين في طريق الحق والعدل والصدق. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد واجعلنا من المحسنين واحفظنا من كل سوء ومكروه واشف مرضانا وارحم موتانا وفرج عن المكروبين واقض دين المدينين وارزق المحتاجين واجبر قلوب المنكسرين. اللهم اجعل زيارتنا وذكرنا ودعاءنا خالصا لوجهك ولا تحرمنا من رحمتك وفضلك واجعلنا من المستجيبين لأمرك المقيمين لصلاتنا المؤدين لأماناتنا المحسنين إلى عبادك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفور يا شكور
غفور يا حليم يا عظيم يا سميع يا عليم يا قريب يا مجيب برحمتك نسألك وإليك نرغب وعليك نتوكل فاقض حوائجنا واغفر ذنوبنا وارحم ضعفنا واختم لنا بالخير. اللهم اجعلنا من أهل القرآن ومن أهل الصلاة ومن أهل الذكر والشكر وارزقنا حسن الخاتمة والأمن يوم القيامة والثبات عند السؤال والفوز برضوانك وجنتك. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. اللهم ارزقنا شفاعة الحسين عليه السلام وثبت لنا قدم صدق عندك واجعلنا مع محمد وآل محمد في الدنيا والآخرة. اللهم تقبل دعاءنا واغفر خطايانا وارحمنا برحمتك الواسعة واكتب لنا من فضلك ما يكفينا ومن نورك ما يهدينا ومن رحمتك ما يغنينا ومن عفوك ما يطهرنا ومن كرمك ما يسعدنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات واجعل آخر دعائنا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل لهم فرجا واجعل قلوبنا متعلقة بالحق وألسنتنا ذكرة لك وأعمالنا خالصة لوجهك واختم لنا بالسعادة والرضوان. آمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وارزقني شفاعة الحسين يوم الورود وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مواجههم دون الحسين عليه السلام. يا أبا عبد الله يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا عبد الله لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام. يا أبا عبد الله أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها. أشهد أنك من دعائم الدين وأركان المسلمين وباطن المؤمنين
وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي. اللهم اجعلني من أهل الوفاء لأوليائك ومن المتمسكين بهداهم ومن المحبين لمحمد وآل محمد، وارزقني صدق المحبة وحسن المعرفة وثبات القلب وصلاح العمل. اللهم اجعل قلبي مطمئنا بذكرك ولساني عامرا بحمدك وروحي متعلقة بطاعتك وعملي خالصا لوجهك الكريم. اللهم اغفر لي ذنوبي واستر عيوبي واقض حوائجي وفرج كروبي واكشف كروبي ويسر أموري وبارك لي في رزقي وعمري وأهلي. اللهم ارزقني قلبا خاشعا ودمعا جاريا من خشيتك وعملا صالحا يقربني إليك، واجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين، وثبتني على الحق واصرف عني الباطل، واحفظني من الفتن ما ظهر منها وما بطن يا رب العالمين، بحق محمد وآل محمد وبحق الحسين عليه السلام. اجعل لنا في كل هم فرجا وفي كل ضيق مخرجا وفي كل بلاء عافية وفي كل دعاء إجابة وفي كل رزق بركة وفي كل خطوة توفيقا. اللهم ارحم شهداء الحسين واجزهم عن الإسلام والإيمان خير الجزاء، وارزقنا محبتهم ومعرفة قدرهم، واجعلنا من الشاكرين في طريق الحق والعدل والصدق. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد، واجعلنا من المحسنين، واحفظنا من كل سوء ومكروه، واشف مرضانا وارحم موتانا، وفرج عن المكروبين واقض دين المدينين، وارزق المحتاجين واجبر قلوب المنكسرين. اللهم اجعل زيارتنا وذكرنا ودعاءنا خالصا لوجهك، ولا تحرمنا من رحمتك وفضلك، واجعلنا من المستجيبين لأمرك المقيمين لصلاتنا المؤدين لأماناتنا المحسنين إلى عبادك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفور يا شكور يا حليم يا عظيم يا سميع يا عليم يا قريب يا مجيب، برحمتك نسألك وإليك نرغب وعليك نتوكل، فاقض حوائجنا واغفر ذنوبنا وارحم ضعفنا واختم لنا بالخير. اللهم اجعلنا من أهل القرآن ومن أهل الصلاة ومن أهل الذكر والشكر
وارزقنا حسن الخاتمة والأمن يوم القيامة والثبات عند السؤال والفوز برضوانك وجنتك. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. اللهم ارزقنا شفاعة الحسين عليه السلام وثبت لنا قدم صدق عندك واجعلنا مع محمد وآل محمد في الدنيا والآخرة. اللهم تقبل دعاءنا واغفر خطايانا وارحمنا برحمتك الواسعة واكتب لنا من فضلك ما يكفينا ومن نورك ما يهدينا ومن رحمتك ما يغنينا ومن عفوك ما يطهرنا ومن كرمك ما يسعدنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات واجعل آخر دعائنا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل لهم فرجا واجعل قلوبنا متعلقة بالحق وألسنتنا ذكرة لك وأعمالنا خالصة لوجهك واختم لنا بالسعادة والرضوان. آمين يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وارزقني شفاعة الحسين يوم الورود وثبت لي قدم صدق عندك مع الحسين وأصحاب الحسين الذين بذلوا مواجههم دون الحسين عليه السلام. يا أبا عبد الله يا ابن رسول الله يا حجة الله على خلقه يا سيدنا ومولانا إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. يا أبا عبد الله لقد عظمت الرزية وجلت وعظمت المصيبة بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام. يا أبا عبد الله أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مدلهمات ثيابها. أشهد أنك من دعائم الدين وأركان المسلمين وباطن المؤمنين. وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي. اللهم اجعلني من أهل الوفاء لأوليائك ومن المتمسكين بهداهم
ومن المحبين لمحمد وآل محمد، وارزقني صدق المحبة وحسن المعرفة وثبات القلب وصلاح العمل. اللهم اجعل قلبي مطمئنا بذكرك ولساني عامرا بحمدك وروحي متعلقة بطاعتك وعملي خالصا لوجهك الكريم. اللهم اغفر لي ذنوبي واستر عيوبي واقض حوائجي وفرج كروبي واكشف كروبي ويسر أموري وبارك لي في رزقي وعمري وأهلي. اللهم ارزقني قلبا خاشعا ودمعا جاريا من خشيتك وعملا صالحا يقربني إليك، واجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين، وثبتني على الحق واصرف عني الباطل، واحفظني من الفتن ما ظهر منها وما بطن يا رب العالمين، بحق محمد وآل محمد وبحق الحسين عليه السلام. اجعل لنا في كل هم فرجا وفي كل ضيق مخرجا وفي كل بلاء عافية وفي كل دعاء إجابة وفي كل رزق بركة وفي كل خطوة توفيقا. اللهم ارحم شهداء الحسين واجزهم عن الإسلام والإيمان خير الجزاء، وارزقنا محبتهم ومعرفة قدرهم، واجعلنا من الشاكرين في طريق الحق والعدل والصدق. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، واجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد، واجعلنا من المحسنين واحفظنا من كل سوء ومكروه، واشف مرضانا وارحم موتانا وفرج عن المكروبين واقض دين المدينين وارزق المحتاجين واجبر قلوب المنكسرين. اللهم اجعل زيارتنا وذكرنا ودعاءنا خالصا لوجهك، ولا تحرمنا من رحمتك وفضلك، واجعلنا من المستجيبين لأمرك المقيمين لصلاتنا المؤدين لأماناتنا المحسنين إلى عبادك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا غفور يا شكور يا حليم يا عظيم يا سميع يا عليم يا قريب يا مجيب، برحمتك نسألك وإليك نرغب وعليك نتوكل، فاقض حوائجنا واغفر ذنوبنا وارحم ضعفنا واختم لنا بالخير. اللهم اجعلنا من أهل القرآن ومن أهل الصلاة ومن أهل الذكر والشكر، وارزقنا حسن الخاتمة والأمن يوم القيامة والثبات عند السؤال والفوز برضوانك وجنتك. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. اللهم ارزقنا شفاعة الحسين عليه السلام، وثبت لنا قدم
صدق عندك، واجعلنا مع محمد وآل محمد في الدنيا والآخرة. اللهم تقبل دعاءنا واغفر خطايانا وارحمنا برحمتك الواسعة، واكتب لنا من فضلك ما يكفينا، ومن نورك ما يهدينا، ومن رحمتك ما يغنينا، ومن عفوك ما يطهرنا، ومن كرمك ما يسعدنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات، واجعل آخر دعائنا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل لهم فرجا، واجعل قلوبنا متعلقة بالحق، وألسنتنا ذكرة لك، وأعمالنا خالصة لوجهك، واختم لنا بالسعادة والرضوان.